أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك. كان نبي الله أيوب عليه السلام رجلا واسع الثراء، أنعم الله عليه بنعم كثيرة، وكان يحسن الشكر على النعمة، وتعينه على ذلك زوجته الصالحة رحمة. سامر، خذ مني يا بني. لا داعي، الكل أمامه طعام وفير بفضل الله. زيادة الخير أفضل. اسمع يا بني، حاول أن تتأكد أن أباك ينال شيئا من الطعام. تعرفينه أكثر مني يا أمي، لا يأكل حتى يتأكد من إطعام الضيوف أولا. تفضل. السلام عليك يا بني. وعليك السلام يا عماه، هل من خدمة أؤديها لك؟ إنني جائع، وسمعت أن بهذه المدينة نبيا يقدم الطعام لمن يطلبه. هذا صحيح، ولكننا للأسف فرغنا الآن من الوليمة. شرفنا في الغد إن شاء الله. شكرا لك على كل حال. انتظر يا سيدي أرجوك، إن ولدي لم يقصد أبدا. اذهب يا سامر واذبح أكبر كبش لدينا، وأعد الوليمة في الحال لضيفنا الكريم. لا داعي للتعب، يمكنني أن أنتظر حتى الغد. سمعك نبي الله أيوب وبكى قائلا: أأبيت شبعان وفي بيتي ضيف جائع، ثم أمرني أن أستبقيك. يملك المال والحقول، ثم ينشغل بغريب طاعن في السن مثلي. الملك لله وحده يا سيدي، ما نحن إلا عبيد وإماء. تفضل معي، فنبي الله أيوب يصر على أن يخدمك بنفسه. لماذا لم تحضر يوم أمس وليمة نبي الله أيوب يا حالك؟ كنت مشغولا في التجارة طوال اليوم. أنصحك ألا تضيع منك وليمة اليوم، فالطيبات هناك كثيرة. لا أفهم، لماذا ينفق أيوب كل ثروته على إطعام الناس وكسوتهم وعلاجهم؟ إنه يتقرب إلى ربه يا رجل. هل تظن ذلك يا سيدي؟ بالطبع، وإلا فلماذا يضيع ماله؟ من أنت أيها السيد؟ أنا تاجر من بلاد العجم. لم تقل لنا رأيك في النبي أيوب. لا داعي، أفضل أن أحتفظ به لنفسي. لقد شوقتنا أكثر لمعرفة رأيك. أرى أن أيوب يتظاهر بطاعة الله وليس مخلصا في عبادته. هذا أغرب رأي سمعته. كيف؟ اشرح لنا أكثر. إن الرجل الغني لا يضيره أن ينفق ماله ليشتري به مديح الناس. لو كان أيوب فقيرا لعرفتم معدنه الحقيقي. وقضت مشيئة الله تعالى أن يمتحن نبيه أيوب امتحان الصبر، وبدأ السؤال الأول في ذلك، وكان الامتحان الأول امتحان الحقل. حقول أيوب تحترق، حقول أيوب تحترق. أيها الناس، أيها الناس، أعينونا بالماء. سلم يا رب. الفتاة، هيا بنا نساعدهم. هل نلقي بأنفسنا وسط النار؟ معك حق، إن أيوب نفسه ترك أرضه تحترق ولم يخرج من صلاته ليحاول إنقاذ ماله. يا لها من كارثة، ضاعت ثروة أيوب بأكملها. الآن نستطيع أن نحكم على حقيقة تدينه. ستثبت الأيام لكم أنني على حق. احذر يا سيد أن تلمسك النار. لا تخف علي من النار، بل أخاف على أيوب صاحب الأرض المحترقة. ما كان ينبغي أن تخاطر بحياتك يا ولدي على هذا النحو. إنها أرضي يا أمي. بل هي أرض الله يا بني، وما جرى فيها قضاء الله. هل كان الأصوب أن أترك الأرض تحترق دون إنقاذها؟ بل الواجب عليك يا بني أن تحمي أرضك وتصونها، وتمنع عنها الأذى والخراب، وتحرص على إعمارها من جديد، فقط لا تفرط في نعمة الحياة. فهمتك يا أمي،
سأحاول أن أزيل آثار الحرق مع إخوتي، ثم نبدأ في الزراعة مرة أخرى. يحميك الله يا بني ويرعاك. هل أبي بخير؟ الحمد لله، لم تفارقه ابتسامة الرضا. ليتك تقتدي به وتمنع هذا العبوس عن وجهك. إنني حزين يا أمي على احتراق الأرض. لا يحزن المؤمن إلا إذا أذنب أو فرط في جنب الله، أما الدنيا فهي زائلة يا بني. يا سيد حوراني، أين تذهب في جوف الليل؟ ذاهب لزيارة نبي الله أيوب لأواسيه. لتواسيه؟ وما الداعي؟ لقد فقد الرجل الطيب أرضه وماله. لديه من الأولاد 10 ويستطيعون إعمار الأرض وإعادة المال أضعافا. يا لها من كارثة مروعة. كيف مات الأولاد 10 في يوم واحد؟ يقولون إن صاعقة هبطت من السماء وقضت عليهم جميعا. هناك من يقولون إنهم مرضوا بوباء عجيب. شش، اصمتي، إن رحمة قادمة. البقاء لله يا رحمة. نعلم أن المصيبة كبيرة. إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن، ولا نقول إلا ما يرضي الله. استرد الحق وديعته، والحمد لله على كل حال. يا له من جبل صامت. عمن تتحدث يا حوران؟ عن نبي الله أيوب، فقد أولاده 10 ودفنهم بيده، ثم نهض إلى صلاته وعبادته. بينما كان نبي الله أيوب يصلي لربه ويسأله سلامة القلب، كان الشيطان إبليس يبحث عن وسيلة جديدة يحارب بها النبي الكريم. ألن تذهب معي لنزور نبي الله أيوب ونحاول أن نخفف عنه ما هو فيه؟ وماذا جرى له؟ ألا تعرف يا رجل، إنه فقد ولده بعد ماله. ما دامت معه صحته يستطيع تعويض المال والولد. هذا صحيح، الصحة أهم من المال وأهم من الولد. وأيوب قوي موفور الصحة، لا تشعر أبدا عندما تراه أنه في سن 70. أهو في هذه السن حقا؟ يبدو لي أصغر بكثير. صفاء القلب ينعكس على وجه صاحبه. ترق لحال أيوب وهو أفضل منك حالا. ليتك تملك نصف قوته وصحته. رحمة؟ أصحيح ما جرى لزوجك؟ نعم، أصيب بمرض شديد لا ندري له سببا. أعرف أنه يقوم في جوف الليل ليصلي، والجو شديد البرودة، ربما تعب لهذا السبب. ليس مجرد برد، إنه يتألم بشدة، وبدلا من الصراخ يردد لفظ الجلالة في خشوع. اهدئي يا رحمة، لكل داء دواء. ما يخيفني أن جلده يسقط، وكذلك أجزاء من لحمه. إلى هذا الحد؟ يا له من مرض شديد. أيكون معديا؟ لا أدري، ولا يشغلني أن تصيبني العدوى. أنا فداء له. نصيحتي لك أن تكوني على حذر. لا أريد أن أتأخر عليه، ربما احتاجني في شيء. أتمكثين معه طوال الوقت لخدمته؟ هذا واجبي، وأقل من الواجب. أرجوكم يا سادة، كيف تطردون نبي الله من بيته ومن قريته؟ إنه رجل مريض، ومرضه شديد الخطورة، وسوف يؤذي القرية بأسرها. تكلم يا سيد حوران، قل شيئا. ربما القوم على حق يا ابنتي، فهم يمنعون الأذى عن أنفسهم وأولادهم. نبي الله أيوب صار في أعينكم أذى. عندما يشفى بإذن الله سيعود إلى بيته ونستقبله جميعا. أهذا آخر قول لديكم؟ المصلحة تقتضي حماية المجموع حتى لا يتحول المرض إلى وباء. وإلى أين نذهب؟ اذهبوا خلف تلك الجبال البعيدة. إنها أرض مهجورة، قد تسكنها الذئاب والوحوش. إذا كان زوجك نبيا بحق سيحميه ربه. إنسان
إنسان في هذا المكان الموحش؟ السلام عليك يا ابنتي. إنني طبيب ماهر في علاج الأمراض المستعصية. كنت أجمع من هنا بعض النباتات النادرة. أرجو ألا أكون قد أزعجتك. انتظر أيها الطبيب، إن زوجي مريض للغاية، وحاولت علاجه بكل الطرق دون فائدة. ما هي أعراض المرض؟ لحمه يسقط من جسده، ولم يبق منه إلا العظم والعصب. هذه حالة نادرة لا يعالجها غيري. أتوسل إليك أن تعالجه، وسأعطيك ما بقي لدي من ذهب. لا أحتاج إلى الذهب، وإنما تخفيف آلام الناس هو أجري وثوابي. بارك الله لك يا سيد الطبيب. العلاج أن يقتل ذبابة ويطحنها ثم يركع أمام صنم لبعض الوقت. زوجي نبي الله أيوب، ويستحيل أن يقبل الركوع لغير الله. بل يجب أن يفعل ذلك إذا أراد الخروج من محنته. الموت عنده أهون مما تقول. ابتعد، إنك إبليس رجيم. كان نبي الله أيوب عليه السلام طوال هذه السنين يرقد من المرض. ليس في بدنه عضو سليم إلا لسان يذكر الله وقلب ينبض بالصبر والإيمان. يا حبيبي وزوجي وسيدي، أنت نبي الله مجاب الدعوة، فلماذا لا تدعو لنفسك بالشفاء؟ أجابها نبي الله أيوب: إنه يستحي من طلب الشفاء خشية أن يكون اعتراضا على قضاء الله. على الأنبياء أن يصبروا ويحمدوا الله على كل حال. أعرف، ولكنك تعاني من المرض منذ سنوات طويلة، تعبنا من عدها. قال نبي الله: إن الله قد من علي بالصحة 70 سنة، ألا يكون من الأدب أن يصبر 70 عاما مثلها؟ هل تنوي أن تصبر 70 عاما كاملة؟ كلما ادخرناه نفس. بعت كل حلي وملابسي الزائدة، ولا أعرف ماذا أصنع في الغد. صديقتنا رحمة جاءت. كيف تعرفت عليها؟ وهي بهذه الملابس القديمة الخاشنة. أرى أطراف ضفائرها الذهبية. نعم، كانت رحمة دائما أجمل النساء وأطولهن شعرا. شعرها ينساب كخيوط الذهب. السلام عليكما. ليس معي نقود لأشتري شيئا يا رحمة. وأنا لم آتي لأبيع، إنما لأطلب العمل. عمل؟ أي عمل؟ أستطيع حلب الماشية، أو حياكة الملابس، أو إعداد الطعام. عندي جارية تعمل كل هذا لي دون أجر. لا يصح أن نتحدث هكذا مع صديقتنا رحمة. إذا تحدثي أنت وحدك معها. آسفة يا رحمة، ليس عندي عمل يناسبك. إنني في أمس الحاجة إلى المال. ما رأيك أن تبيعي لي ضفيرتيك الذهبيتين؟ ما أخبار أيوب؟ ألا يزال على حاله؟ بكل تأكيد، إنه لا يقدر حتى أن يذهب إلى الخلاء إلا وزوجته تمسك بيده. يا لها من حياة صعبة. في رأيي أن الموت السريع أفضل من هذا المرض. لماذا لا ينعم عليه ربه بالشفاء؟ لابد أنه ارتكب ذنبا عظيما لا يغتفر، ولهذا فربه يعاقبه عليه طوال حياته. كلام معقول، ولكن ترى ما هو الذنب الشديد؟ لقد كان أيوب دائما رجلا صالحا. هذا في الظاهر، لا نعرف ماذا يخفي علينا. نعم صحيح، الناس أسرار. أيوب الذي ظنناه صالحا يرتكب أعظم الذنوب. سمعت اليوم ما ألمني، إنهم يتقولون عليك ويتهمونك في إيمانك. قال لها نبي الله أيوب: إنه لا ينشغل بما يقول الناس ما دام رب الناس غير غضبان عليه. يعتقدون أن الله غاضب عليك، ولهذا لا يمن عليك بالشفاء. أثبت لهم أنهم كاذبون، ادعو ربك أن يشفيك. غضب نبي الله أيوب من إلحاح زوجته وتدخلها في علاقته مع ربه، لكنه لزم الصمت. لماذا لا تجيبني؟ ألا تسمعني؟ أحس نبي الله أن زوجته قد تجاوزت ويجب تأديبها، لكنه لا يقدر،
فقال: لو شفاني الله لأجلدنك 100 جلدة. هذا جزائي يا أيوب؟ تجلدني 100 جلدة لأنني أريد لك الراحة والشفاء؟ سامحني يا رب. باعت السيدة رحمة كل ما كانت تملك من حلي ومتاع، وأجرت نفسها للعمل خادمة في البيوت لتجد ما تطعم به نفسها وزوجها. رحمة، لماذا جئت متأخرة؟ عفوا، تعرفين أنني أنتظر زوجي لأخدمه ثم آتي على الفور. هذه الظروف لم تعد تناسبني، أريد خادمة مقيمة أطلبها وقت ما أريد. سأحاول التبكير فيما بعد يا سيدتي. قلت إني لم أعد في حاجة لخدمتك. وأين أذهب الآن؟ هذا شأنك وحدك. أيمكنني أن أستعير رغيفا من الخبز وأرده فيما بعد؟ تعرفين أن لكل شيء ثمنا. وهل عندي ما أقدمه لك؟ شعرك هذا المنساب كخيوط الذهب، ما حاجتك به؟ شعر المرأة زينة لها. الزينة أهم أم الخبز؟ لماذا استدعيتنا يا صعباء؟ لا شيء، أردت أن أدعوكن لتناول الطعام معي. ستأكل الخادمة معنا؟ لا، إنها ستبيع لي شيئا ما بكامل إرادتها، أليس كذلك؟ تفضلي، قصي ضفيرتي التي اتفقنا عليها. هل اشتريت منها ضفيرة من الشعر؟ نعم، مقابل رغيف كامل من الخبز. وهل وافقت يا رحمة؟ لا أرغمها على شيء، إن لم تكن موافقة فلتعترض أو تقاوم. أين الخبز؟ تفضلي بالهناء والشفاء، وخذي بعضا من اللحم أيضا. هل تسمح لي أن أطعمك بيدي يا سيدي وزوجي؟ سألها النبي الكريم من أين أتت بالطعام. أخذته من امرأة في القرية لقاء عمل أديته له. عاد النبي الكريم ينظر إليها وقد شعر أنها تخفي عنه شيئا. ثق يا سيدي، أنا لم أفعل ما يغضبك مني، ولا أتساءل الطعام أبدا، بل دائما أعطي أكثر مما آخذ. كل وأنت مطمئن. نفذ الطعام من بيتي. ما رأيك في ضفيرتي الجديدة؟ وقد ثبتها في رأسي. كنت أسأل عن الطعام يا صعباء. أنت الآن تملكين ضفيرة واحدة وأنا كذلك، لا أحد فينا يستفيد بالضفيرتين معا. تقصدين؟ بالضبط، تبيعين لي الضفيرة الثانية لقاء المزيد من الخبز واللحم. إنني لا أدري ماذا أقول. حسنا، فكري في الأمر، الطعام موجود هنا في أي وقت. موافقة، خذي ما تبقى من الشعر. هكذا تقتضي الحكمة، الطعام أجدى وأهم، إنني أفعل هذا من أجل خاطرك فقط. ليرحمنا الله. وعادت رحمة إلى زوجة نبي الله أيوب لتطعمه وتخدمه. أرجوك يا سيدي وحبيبي أن تتناول شيئا من الطعام، فالجو شديد البرودة. كل لأجل خاطري. عاد نبي الله يسألها من أين أتت بالطعام. قدمت خدمة لنفس المرأة وأعطتني طعاما بمقابلها. لاحظ النبي الكريم خوف زوجته فطلب منها أن تنزع حجابها. إنني عاد النبي الكريم يؤكد أمره لها. لقد اضطررت لذلك، لم يكن أمامي خيار آخر، إما صحتك واستمرارنا في الحياة، وإما زينتي. سألها النبي الكريم لماذا لم تخبره بالحقيقة. خشيت أن ترفض بيعي لشعري، وما كنت أحتمل أن أراك جائعا. أرجوك أن تسامحني. هنالك نظر أيوب إلى السماء وهو يبكي ودعا ربه قائلا: رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا له من جو عاصف. الرياح شديدة اليوم، أخشى أن تفسد شعري. شعرك؟ تقصدين شعر رحمة؟ لقد صار شعري من اليوم. اشتريت الضفيرة الثانية؟ انظري بنفسك، الضفيرتان. انتظري يا فتاة، لا تذهبي بعيدا. أين أنت؟ أين ذهبت ضفائري الجميلة؟ لن أعود إلا بها. ما هذا الصوت المخيف؟ دخلت رحمة إلى خيمتها فلم تجد نبي الله أيوب. كان قد تحامل على نفسه وصار وحده إلى نهر بعيد، نزل في الماء وشرب واغتسل
فذهبت عنه كل القروح وخرج سليما معافى. عندها وجد أمامه ثوبا من الجنة. أيها الرجل الطيب، ألم تر زوجي؟ ابتسم لها نبي الله أيوب دون أن يرد. إنه رجل مريض فيه شبه منك، ولكن... عاد نبي الله أيوب بالابتسام قائلا: ألم تعرفيني بعد؟ زوجي وسيدي نبي الله أيوب، الحمد لله الذي شفاك وعافاك وردك إلى أفضل حال. نظر نبي الله أيوب إلى السماء فوجدها تمتلئ بجراد من الذهب الخالص، فأخذها يضمها إلى ثوبه ويكثر منها. يا نبي الله، ألا يكفيك ما أخذته من الذهب؟ قال لها نبي الله أيوب: وهل يكتفي المرء من فضل الله؟ وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. لا أدري ما حاجتنا إلى القش ومعنا كل هذا الذهب، ولكني لن أناقشك بعد الآن. ابتسم نبي الله أيوب وهو يتناول منها أعواد القشر رفيعة. يجب أن أذكرك يا سيدي بأنك قد أقسمت بتأديبي وجلدي 100 جلدة إذا ما شفاك الله. قال لها النبي أيوب: إن الله أرحم بنا من أنفسنا، أمرني الله أن أضربك ضربة واحدة بأعواد القشر هذه، فلا أؤذيك وفي الوقت نفسه أكون قد أديت قسمي. لم أشعر بالألم مطلقا، أهكذا انتهى عقابي؟ كم أنت رحيم يا الله. قال نبي الله أيوب: الحمد لله الذي هدانا إلى مقام الصبر وأعاننا عليه وأرانا في دنيانا جزاء الصابرين. إن أبانا أيوب ينتظرنا للصلاة. حاضر يا أخي رحيم، سأخبر بقية إخوتنا 10 حتى لا نتأخر عليه. أتعلم أن لنا 10 إخوة آخرين ينتظروننا في الجنة بإذن الله؟ نعم، أخبرتني أمي رحمة بذلك. خير الله أبانا بين أن يعيد له أولاده 10 أو أن ينجب غيرهم، واختار أبي كعادته الاستزادة من الخير والشكر. ها هي أمي تقف عند الباب. أسرعوا يا أبناء أيوب، فموعد الصلاة قد حان، ولا يصح للمؤمن أن يتأخر عن ملاقاة ربه. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب، اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب، ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه